ازيكم عاملين ايه؟ تعالوا النهارده نعمل حلقة جديدة بقى. هنعمل النهارده الرز المعمر الفلاحي على اصوله. تعالوا نشوف بقى. معانا حوالي الصينية دي خدت كيلو الا ربع من الرز المعمر، او على حسب مقدار الصينية. يعني انتي بتحطي صباعك كده مقدار اول عقلة كده، بيكون ايه المقدار ده مناسب جدا مع الصينية دي. الصينية دي حوالي 22. بيكون مغسول. اول حاجة نغسله كويس قوي، وبعد كده بنحط الملح والفلفل على حسب الرغبة بتاعتنا. وبعد كده بنحط بقى مكعبات زبدة. هو بيبقى بالزبدة احسن، بس إيه سمنة برضو شغال. اهم حاجة يكون ايه زبدة بلدي او سمنة فلاحي، عشان يديكي الطعم الايه الاصلي بتاع الرز المعمر. بس كده. بعد كده بقى بنجيب اللبن. حوالي برضو كيلو الا ربع من اللبن مغلي، ليكون لسه بصوا شايفين الدخان مغلي من على النار على طول على الرز المعمر. لازم يكون اللبن واي مية هتتحط له تكون برضو سخنة بتغلي. بحط كده مقدار اللبن، ونوزع كده الزبدة ونقلب الملح والفلفل في كل مكان عشان يكون كله اتشرب. بعد كده بقى بجيب قشطة بلدي للوش، عشان الوش يطلع معاكي محمر كده وذهبي زي ما انت هتشوفوا في اخر الفيديو. بوزع القشطة كده في كل مكان على الوش. بعد كده بزود. بس كده. بعد ما حطينا القشطة بقى، قبل ما ندخله الفرن على طول بنحط مية المغلية. يعني بصوا المقدار اللي هو فاضي فوق في الصينية ده، بنزود بقى ايه حوالي عولة كمان من المية. انا هوريكم بالظبط مية سخنة بتزوديها لغاية ايه مقدار هتشوفوا بالظبط. وبعد كده بدخله على فرن على طول. اهو شايفين انا بشاور لكم بصباعي كده. بتزودي بقى مية لغاية قبل اخر الصينية بحاجة بسيطة، بعقلة كده من صباعك. وبس كده المقدار يكون مظبوط معاكي. تقليبه كده بس، نوزع القشطة على الوش. وبعد كده بدخله الفرن درجة حرارة عالية. وبعد كده لو الوش محمرش معاكي بتولعي له الشواية حاجة بسيطة. بعد كده بقى بصوا لونه وجماله ذهبي وشكله يجنن وكله مستوي. هوريكم دلوقتي هقطع حتة مستوي جدا، ولا الطعم حكاية يا جماعة. يا رب تكون الحلقة عجبتكم واستفدتوا منها، وما نكونش بنصعبها يعني عليكم. بصوا من جوه شكله تحفة، مع فراخ بقى، مع ملوخية، مع لحمة، كباب حلة، اي حاجة هتبقى تنفع معاه. وكمان ممكن يتعمل بمسكر، يعني بدل الملح نحط له سكر. في ناس بتاكله كده وفي ناس بتاكله كده. ما تنسوش بقى الاشتراك في القناة والكومنت بتاعكم الحلو. والسلام عليكم ورحمة الله.